السلام عليكم ورحمة الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. والله احنا في ميدان شهداء اليوم صلينا صلاة العيد، إن شاء الله ربي يباركنا في البلاد وإن شاء الله يعم الأمن والأمان على ليبيا. إن شاء الله نشوفهم الناس ديما فرحان، هذه ما عادش في حروب، ما عادش في حرب لا دم، نبدو كلنا خوت واحدة إن شاء الله يا رب العالمين.